A senior Syrian official said in a recent interview with Xinhua that China's policies, which respect international law and the sovereignty of states, consolidate world stability. الصين سياستها امتازت على الدوام بأنها تحترم القانون الدولي، تحترم سيادة الدول، تبتعد عن منطق الهيمنة والاستعلاء. وكما تعرفون الصين هي دولة ليس لها تاريخ استعماري. من هذا المنطلق نستطيع أن نتعامل مع الأصدقاء في الصين ونحن مطمئنون، لأن الصين عندما تقوم بشيء أو بأي خطوة أو بأي موقف الهدف منها هو تدعيم الاستقرار في العالم. الصين تريد أن ينعم الجميع بالأمن وبالرخاء. Sultan said he appreciates China's efforts in facilitating the recent reconciliation between Saudi Arabia and Iran, adding that it will have a positive effect on various issues in the region. نحن نقدر للصين مواقفها على الساحة الدولية إزاء مختلف القضايا، تسعى دائما لأن تكون عامل استقرار، عامل يعزز الاستقرار في العالم. الجهد الصيني في تحقيق المصالحة بين السعودية وإيران أيضا تأتي في هذا المجال من أجل تحقيق الاستقرار في المنطقة، ولكي تقول أن نستطيع كجيران أن نعيش بشكل جيد وأن نبتعد عن معارك الآخرين. السعودية وإيران دولتان فاعلتان في المنطقة، دولتان كبيرتان في المنطقة. بالتأكيد الأجواء الإيجابية في العلاقة بين البلدين لابد وأن تنعكس على مختلف القضايا في المنطقة، سواء في اليمن، في لبنان، في سوريا، في منطقة الخليج. فلذلك نحن نتوقع انفراجات في الكثير من الأمور نتيجة هذه الأجواء الإيجابية بين البلدين، والتي هي تصب أولا وأخيرا في صالح الأمن والاستقرار في المنطقة.